مرتي. اي والله بالضبط نفسها، عبالكم خاشوكتين من نفس السيت. يما عبالك سكينتين من نفس السيت. شوف شوف انه بادق التفاصيل نفس البدلة مالتي. على فكرة انت اللي دائما تقلديني، وشنو اشتري تشترين مثلي. لا والله. الاثاث، التليفونات، الغدا، حتى الغدا هم تقلديني بيه. هو الغدا تمن ومرقه، كل الناس تسوي، شنو المشكلة؟ ما ادري. يلا يلا روحي بدليها. انت اللي روحي بدليها. دا اقول لك روحي بدليها. مارينا انت اللي روحي بدليها. يابا شو القصة صار؟ يعني انت ليش ضايجه نفسها لبس بدلتك؟ ماكو مشكلة، يعني اذا هي لبست نفس بدلتك معناها انه انت ذوقك حلو والناس كلها تقلده. لا عيني، معناتها انا اللي ذوقي حلو، هي اللي تقلدني. يابا ذوقك او ذوقها ماكو مشكلة، ترى السوق مالتنا بيه نفس البضاعة، كلهم يستوردون من نفس المكان. no no no، لا لا لا، لا حبيبي اسمح لي، اني البس ارقى البراندات ومن ارقى المحلات. واني.